سالو توس واهلا وسهلا بالجميع. كما راكم تشوفوا اليوم راح نديرو ان بلا كونسيستانس تري ريش ان فيتامين، خفيف وبنين ويعمر العين. magnifique, très très bon. C'est un plat, c'est du riz aux épinards, poulet, champignons et crème fraîche. Donc on commence par couper les épinards، نقطعوا السلق بالعقل، نقطعوا صغير هكذايا، نحطوا الماء ديجا شويه ما يسخن، وفوالا نقطعوه ونحطوه لداخل. دونك راح نديرو ان بلا رز بالسلق والدجاج والفطر والقشطه ولا الكريم فريش. دونك فوالا نقطعو البصل نقطعو السلق رقيق ونحطوه نغلوه شويه قبل ما يدبل، باسكو ديجا هو طري كما راكم تشوفوا. نحطوه يغلي، و اونتر طون نقشرو ونغسلو لي شامبينيون، نقوهم ونغسلوهم، نحطوهم دكوتي. نقطعوهم ونوجدوهم ونحطوهم دكوتي. فوالا دونك on coupe les champignons et on les met de côté. نحطو السلق تاعنا راهو يطيب. فوالا نكملو كامل لا كونتيتي. كما تشوفوا الشامبينيون قشرتهم وغسلتهم وقطعتهم حطيتهم دكوتي. دوك نقطع لو بولي اون بتي مورسو تاني باش نمي دكوتي. نحط نقطع نص سطر تاع الدجاج، نقطعو اون بتي مورسو هكذا مكعبات صغيره، ونحطو دكوتي ثاني، نحطو الجيه. دونك نحط شويه زيت، شويه زبده، un peu d'huile et un peu de beurre. نحط لي زونيون، البصل تاعي، نحط البصل، نحط الثوم. دونك البصل، لونيون، لاي نقطعو رقيق نزيدو مع البصل هكذا كما راكم تشوفوا. نخليهم يتحبسوا مليح ولي في غوفينير كي يدبل مليح البصل. نزيد هنايا شويه ملح، شويه فلفل كحل، شويه كركم، un peu de gingembre، سكنجبير، et je mélange le tout. Donc je le fais revenir. كي يبدا يدبل البصل نزيدولو الدجاج. دونك on ajoute le poulet. ونخليهم يتحمسوا بالعقل تاني مع بعض. دونك je fais revenir aussi le poulet jusqu'à ce qu'il cuit، حتى يطيب. دونك يتحمر بيان يطيب. راكم تشوفوا كيفاش. دونك هنا ما تخافوش كي يلصق لكم، زيدوا غير قطيره تاع ماء يتنحى. شوفوا كيفاش. وخلوه يتحمر بيان.
ابارامون الدجاج تاعنا والبصل تحمروا وطابوا. الدجاج طاب، شوفوا كيفاش تحمر الدجاج شباب. نحيه من لا مارميت هذيك. دونك جو لو مي دون اون اسيت، نحيه كامل، نحطو دون اون اسيت، نحطو في طبسي، وهذيك الزيت نزيد فيها لي شامبينيون. فوالا دوك نحطو هذوك لي شامبينيون كيف نزيدو نفالي فيغ ريفينير، نزيدلهم شويه زيت شويه زبده ونخلوهم يتحمروا حتى يطيبوا. فوالا عبالكم بلي شامبينيون يطلق ديجا، يطلق الماء. دوك تشوفوا كيفاش غنزيد شويه زبده، نزيد شويه زبده شويه زيت ليجيرمون هكذا، ونخليهم يتعمل ان دومي كوب دو بولي، ان دومي دو بافر نوار، فلفل كحل، نص وحده مرق دجاج وشويه فلفل كحل. دونك ان دومي كوب دو بوليون بولي دو بافر نوار، ونخلوهم يتحمسوا. نزيد شويه فلفل، ça c'est facultatif du piment piquant. نزيد شويه كوري، ونخليهم يطيبوا. فوالا هنا راح نرجعهم دون اون بال باسكو جي بيزوان دو لا مارميت بور لو ري. دونك رجعتهم في المقله ونخليهم يكملوا يطيبوا وندير الرز تاعي. دونك بور لو ري جو مي كويير دو بور، الروز نطيب الروز دوكا. عندي كاس روز، كاس ça dépend تحبوا كاس كبير كاس صغير. دونك انا عندي ان فير دو ري بسماتي بيان سور. هاد لو فير درت ان فير، je le fais revenir, je fais revenir le riz dans le beurre. نزيد له لو ريست دو كوب، هذاك لو كوب دو بويون بويو لا موتي نزيدها افيك لو ري. دونك لا موتي حريتها مع لي شامبينيون، لوطر موتي افيك لو ري. اي لا يفو ديمينيوي لو سيل، نقصوا الملح كي ديروا لي كوب، نقصوا الملح متنساوش. فوالا نزيد ان بو دو سيل، يفو goûter pour savoir si c'est salé ou pas. نزيد شويه كوري، un peu de poivre noir، شويه فلفل كحل، et je mélange le tout. En même temps je le fais revenir قلت لكم dans le beurre في الزبده، نحمسو شويه في الزبده. Donc avec le même verre اللي درنا به le riz نديرو 2 verres et un quart d'eau chaude bien chaude. دونك في هذاك الروز، الكاس تاع الروز نديرو بنفس الكاس، نديرو جوج كيسان ماء سخون يغلي وزوج كيسان مربع. فوالا ونغطيها ونقص النار، نخليها 20 مينوت. نغطيها نقص، نديرها في مويه اي جو لا ليس 20 مينوت. لي شامبينيون تاعنا هامليك، شوفوا كيفاش نقصت كامل لاصوص هذيك. الماء تاعهم عاود يشرب الماء هذاك. ابارامون بقات غير لو غاز، الزبده والزيت بليتو. دونك هنا اون فا اجوتي لا كريم فريش.
كان عندي ان بو دو كريم فريش نديرو كامل. إلا عندكم ليكيد كريم فريش ليكيد سي encore mieux. دونك انا عندي هادي mais apparemment c'est pas suffisant. Je vais ajouter du yaourt nature. دونك هنايا زدت لا كريم فريش مع لي شامبينيون، نزيد السلق لي زيبينار، نزيد نحط لي زيبينار هذوك اللي كنت غليتهم وقطرتهم وعصرتهم، نزيدهم مع لي شامبينيون. تكون الماكلة هذه خفيفة و يعني غنية بالفيتامين وبنينة فريمون بنينة. اي سا شونج، منديروش لا طوماط، نديرو حاجة مرقة بيضاء، حاجة بيضاء اون صوص بلونش، سا شونج. هادي نزيد ان بو دو ياغورت ناتور باسكو جو فو ان بو دو صوص، دونك سي بور سا كو جي اجوتي سا. دونك مع نزيدنا السلق ونزيدو هداك لو بولي اللي طيبناه في الاول مع البصل والثوم، نزيدوه. وراح نزيد الحليب باسكو ابارامون مخصوصه شويه، جو فو ان بو دو صوص انا افيك لو ري، دونك راح نزيد شويه حليب. شوفوا راهي ناشفه شويه، دونك نزيد شويه حليب. كي نزيد الحليب نخليه يغلي غليه وحده اي سي بون، نطفي. فوالا هنا جي دو لا صوص، هاي ليك شوفوا كيفاش جات. دونك هنا عندنا ان بو صوص ماهوش ناشف. شوف هذه هي الاكله تاعنا تاع اليوم، هذه لا غوسيت تاعنا تاع اليوم. جيسبر كو عجبتكم، جيسبر كو لا غوسيت vous a plu et que vous allez l'essayer bien sûr. voilà شوفوا لو ري تاعنا الى وجد après 20 minutes. هاوليك لو ري تاني لي بيان كوي، سي دو ري بسمتي. شوفوا كيفاش طاب حبه بحبه وشرب كامل هذاك الماء، جا مانيفيك لو ري تاني، طايب لو ري طايب. فوالا اون فا سيرفير هكلا. شوفوا هاوليك لو بلا تاعنا تاع اليوم الي مانيفيك. شايفكم في الجنة، بون ديغوستاسيون et à la prochaine vidéo. En attendant, je vous embrasse très très fort et je vous fais un gros bisou.